Please, the English side to that office. Thank you. الو. الو عبير، بعتذر اذا عم ضايقك، بس عم بطمن عنك، كيفك؟ اهلين نديم، انا اسفه لاني ما قدرت اتصل فيك واقول لك انه انا اليوم ما رح اقدر اجي على الشغل. ماشي الحال، ما تحتاج. انت منيحة؟ انا منيحة، تعبانة شوي. بدك ساعدك بشيء؟ على فكرة صالح معي؟ لا انا لحالي. عبير انت اكيد منيحة؟ حاسس صوتك ما كثير. نديم الله يخليك، فيك تحط الكروكي المبدئي للمشروع الجديد؟ أنا بعرف إنه في ضغط شغل عليك كثير. بفهمك. طيب في أعزمك على الغداء؟ لا نديم شكرا، ماني قدرانة. ماشي بفهمك، بس بتمنى عليك انك تعرفي انه انا دائما موجود ساعة اللي بتحتاجي لإلي. Thanks نديم. مع السلامة، انتبه على حالك. Bye.